بما انه ما راح اكدر اصورلكم ال outfit مالتي لانه لابسة بدلة، يعني فستان هو simple مال حفلات، فراح اصورلكم details بس اليوم. اي شي هيجي يخص الحفلة، احاول ما اطلع احد وياي، وان شاء الله يا ربي التوفيق والسعادة والهنا. ما اعرف شلون واحد شي يبارك الخطوبة، الف مبروك، شايفين كل الخير، وبعد شي يقول لهم. واللي كانوا وياي بال live، هذا ال new look النهائي. ميك اب شفتوا اكيد انتم بال live، بس اتوقع انه كان يحتاج بعد شو اسمه، اتوقع كان يحتاج بعد رموش، انه اضيف له، انه انا ما حطيت رموش، شفتوا بس ماسكارا. هاي هذا شعري، سويته wavy وخليته صفح على مود يرهم ويا البدلة. bye bye. كلش مو مال نصور ابد. ولا على اقدر اصور هيك شوية من الاجواء، ترتيبات وضيافة. طبعا انا العالم اللي اتعرف عليها كلها راقية، سبحان الله. هنا البنات حتى نسوي دخول. ما احب هاي الاجواء، احب اجواء القاعة. اني متعوده يوميا اشتغل بالقاعه. دي جي. كل شيء نظام اليوم. شايفين عمه ضيف جنة؟ بس قولوا لي، شايفين عمه ضيف جنة؟ فدوى ايدك خاله. دخلنا جوا على ال rest شوية، صور لكم ديكور اللي كان.